بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها المستمعون الكرام ومحبين القرآن المجيد، أنا معلم القرآن المجيد، أعلم القرآن المجيد بالتجويد بأقصى سهولة وبأسلوب رائع. فمن المستمعين الكرام من يريد التعلم القرآن بالتجويد ناظرة وتجويدا فليتفضل وليملأ استمارة تالية. شكرا جزيلا. فأريد أن أتلو القرآن المجيد، بعض الآيات من القرآن المجيد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان للمشركين أن يعمروا مساجد الله شاهدين على أنفسهم بالكفر، أولئك حبطت أعمالهم وفي النار هم خالدون. إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله، فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. أجعلتم سقاية الحاج وعمارة المسجد الحرام كمن آمن بالله واليوم الآخر وجاهد في سبيل الله، لا يستوون عند الله، والله لا يهدي القوم الظالمين. صدق الله العظيم.